نتكلم على ايه؟ الناس اللي وصلت مرحلة الخطر، اللي هي داخلة على السكر، الناس اللي قاست ولقيت ان سكرها زيادة لكن ما وصلش لمرحلة الخطر قوي. الناس دي انت او انتي لو خسيتي من 5 ل10% في خلال 6 شهور بس، مش هقولك بقى شهر ولا 2، لا، انا لو نزلت وزن من 5 ل10% لمدة 6 شهور، كل المخاطر دي 100% تقريبا، 100%، كل المخاطر بتاعة السكر او اللي انت خلاص بقى كل احتمالية ان انت تخش مرحلة السكر دي هتختفي. طب مجرد ما بتنزل وزنك من 5 ل10%، الدهون الحشوية اللي موجودة عند البنكرياس اللي بتبقى حشرة البنكرياس ان هو يؤدي وظيفته بطريقة سليمة بتقل، فبالتالي بيقضي وظيفته بطريقة سليمة. الناس اللي بتبقى مليانة، ايه سبب ان هي بتبقى جسمها مش قادر يفرز الانسولين بطريقة سليمة؟ البنكرياس والكبد مليانين دهون، مش عارفين يأدوا وظائفهم بطريقة سليمة، بس تحديدا كمان البنكرياس. فانت لو نزلت وزنك من 5 ل10%، ولو نزلتي وزنك من 5 ل10%، بالتالي الخطورة دي بتروح. دي أول حاجة، وفي خلال 6 شهور، مش هقولك شهر ولا 2 كمان. دي أول حاجة. لو قللت أكلك أو قللت السعرات من 500 ل1000 كالوري، هنوصل لإيه؟ إن إحنا نخس من نص لكيلو كل أسبوع. فبالتالي احتماليه الاصابه بالسكر بتقل جدا، يكاد يكون بتختفي تماما. انت خلاص بقى ابتديت تقلل في السعرات، وابتديت تظبط الاكل، والوزن بينزل، فنخس من نص لكيلو كل اسبوع. لو خسيت لك 4 كيلو في الشهر، عسل. على 6 شهور نزلت من 5 في 10% بتاعتك كده زي الفل. بالنسبة لك تتمشى ساعتين ونص، ساعتين ونص في الأسبوع، يعني بمعدل نص ساعة كل يوم تتمشى. خطوة سريعة كده، تقوم قافش في ايدك ازازة المية بتاعتك ايدك ونازل اتمشى. يا عم اتمشى بعد الظهر، اتمشى بالليل، سيبك ولا طاقية ولا شمس ولا قرف، الجو حر. ننزل ايه؟ اتمشى بالليل يا عم، وتمشي بالليل. خدي صاحبتك في ايدك انجاجي وانزلي اتمشي. ده هم 5 ايام في الاسبوع، نمشي نص ساعة. مش هقول لك امشي كل يوم 7، لا، 5، 5 بس، يوم ويوم يا ستي، نص ساعة هتوصلي لإيه اللي انت عايزاه. الخليط ده خليط الحركة وتقليل الوزن، السعرات، تقليل السعرات، لأن عشان هدف إن احنا نقلل الوزن، نقلل من 5 ل10%. فلما بنتحرك ال 150 دقيقة دول، نقلل السعرات الحرارية من 500 ل 1000 كالوري يوميا، يبتدي حجم الجسم يقل، يبتدي الوزن يقل، الأوعية الدموية تتحسن، الأعصاب تبقى هادية، احتمالية السكر أو الإصابة بالسكر هتبقى قليلة ويكاد تختفي. لا، هي هتختفي، مش يكاد، هي هتختفي. في حد بيتحرك وبياكل كويس يجيله سكر؟ لا، بكل بساطة. طب أنا بقى عايز آكل إيه في خلال مرحلة الدايت دي اللي عايز أقلل فيها من 500 ل 1000 كالوري؟ أهم حاجة إن أكلك يبقى فيه فايبرز أو ألياف كتير. ليه يا عم؟ فايبرز بتمنع الجسم بطريقة ما أو بأخرى إن هو يمتص السكر بشكل كامل. معرفش بقى بيمسك فيه. هبقى اخش اعمل سيرش شويه على الموضوع ده بصراحه. بس الدكتوره لما شرحتها لنا قالتها لنا كده، ان انت فعليا لما بتاكل الياف كتير، حاجات فيها هول جرينز اللي هي الحبوب الكامله، بيبتدي البقوليات بتقلل من امتصاص الجسم، او تقلل كمان من الاصابه بتايب 2 دايابيتيز اللي هو مرض السكر اللي من النوع التاني. كل الموضوع ان انت هتاكل من 20 ل 30 جرام كل يوم فايبرز، الياف. الالياف دي اجيبها منين؟ من الخضار، من الفواكه، من البقوليات، من الحبوب الكامله زي الكورن فليكس والشوفان والخبز الاسمر وخبز الحبوب الكامله. الحاجات دي كلها بتساعد الجسم. طب انا اكل قد ايه؟ على الاقل 50% من وجبتك. وبالنسبه للحبوب اللي انت بتاكلها او الجرينز اللي انت بتاكلها، يبقى على الاقل 50% منها حبوب كامله. يعني انت لو هتاكل مثلا عيش او خبز في خلال يومك، مثلا رغيف، فانت هيبقى 50% من الرغيف ده رغيف ابيض عادي، وال50% التانية هيبقى عيش اسمر مثلا، او عيش توست اسمر. فبالتالي ما يقلش من حبوبك
الهول جرينز، الحبوب الكامله اللي داخله في وجباتك 50% تبقى حبوب كامله اللي فيها الياف تاني. طيب سيدز زي بذره الكتان، الشايا سيدز، الحبوب عامه، اللب بجميع اشكاله فيه الياف. النتس، مكسرات، فواكه طبعا، خضار معروف. American Diabetes Association بتقول بالنسبة لنوع السكر التاني، تغيير الدايت أو التغيير الصحي بيحسن جدا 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 من صحة المريض، وبيقلل من أعراض السكر. نتكلم على السكر التاني، النوع التاني عفوا. وبالتالي هم قالوا إيه اللي نمشي عليه؟ قال لك تقلل الوزن بإن أنت تقلل الكالوريز أو السعرات الحرارية اللي داخلة الجسم. الرياضة، تبتدي تزود الرياضة في جدولك وتبتدي تمشي بشكل شبه يومي أو يوم ويوم، ما يقلش عن 150 ساعة 150 دقيقة خلال الأسبوع بمعدل نص ساعة يوم ويوم. وبالتالي لما بتتحرك أكتر، ليه بيقول لك اتحرك؟ مش عشان أنت تنزل الوزن بس، لا، أنت لما بتتحرك أكتر بتقلل مقاومة الأنسولين في الجسم، بتقلل فرص الإصابة بأمراض القلب، cardiovascular risk factors والديزيز بتقل. فبالتالي تبتدي تتحرك لو انت عندك النوع التاني من السكر. بالنسبة لأغلب الناس اللي عندها النوع التاني من السكر، مجرد خسارة الوزن بتحسن جدا من تحكم الدم في الجلوكوز والأنسولين. ولو خسيت أكتر على نظام صحي كويس جدا وغذائي كويس جدا، هتوصل للي انت عايزه، ان انت هتقلل السكر والادويه بتاعتك بشكل كبير. قال لك طب انا اظبط السكر ازاي بتاعي لو انا عندي السكر اللي من النوع التاني؟ قال لك بين كل وجبه وجبه من 4 ل 6 ساعات، 3 وجبات في اليوم، واغلبهم بيبقوا ايه، نفس كميه الكربوهيدرات في كل وجبه. ما تجيش الصبح مثلا ايه تضرب لك رغيفين 3، تيجي الظهريه تقول لا لا ده انا هظبط بقى الدنيا ايه هاكل نص رغيف، تيجي بالليل تقول ايه اوب ده انا جوعت جوع اخر الليل ده، تقوم عامل لك طبق مكرونه مثلا. لا، انت يبقى عندك نظام تمشي عليه عشان صحتك، عشان عيالك، عشان مراتك، عشان جوزك. انا بكلم السيدات دلوقتي طبعا، عشان جوزك، عشان عيالك، عشان خطيبك. ما ينفعش الناس دي بتحبكوا وعايزاكوا في حياتها. انا بكلمكوا عن طريق تجربه شخصيه، انا في ناس معينه في حياتي عندها سكر، خايف عليهم جدا بس في ناس كده ايه عنيده، ربنا يخليهم لي وربنا يخليكم اهلكم ويخليكوا لاهلكم. خلوا بالكم من سكركم. السعرات الحراريه نسيطر عليها ازاي؟ قال لك الكربوهيدرات الصحيه والاكل الغني بالالياف والسمك والدهون الجيده او جود فاتس. تمام، جود فاتس. قال لك الكربوهيدرات في خلال الهضم، السكر والكربوهيدرات البسيطه simple carbohydrates زي ما بيقولوها، والنشويات اللي هي complex carbohydrates بتبتدي تتفكك في الدم وبتتحول لجلوكوز. فهدفنا ان احنا نركز، مش عايزين simple carbs، عايزين complex carbs healthy carbohydrates. نجيب الهيلثي carbohydrates دي منين؟ شوف هنعيد تاني مع بعض. الفواكه، الخضار، الحبوب الكاملة، البقوليات زي البينز والبيز، فاصوليا، اللوبيا، بلاك بينز بقى، ريد بينز، وايت بينز، اي حاجه بينز خش. الحاجات دي كلها هتبقى كويسه ليك. جيب هيلثي كربوهيدراتس منين برضو؟ اللو فات ديري برودكتس زي الميلك والتشيز، الالبان او الاجبان قليله الدسم. عندي محاضره كمان شويه عشان كده هقفل والله، تبع التغذيه. بندرس حاليا تغذيه الرياضيين. انا بسال الاكاديميه لو سمحوا لي ان انا انشر اسمهم او ان انا اقول ان انا باخد معاهم، هقول لكم طبعا يعني. نرجع تاني مع بعض. قال لك نقلل بقى من الليس هيلثي كربوهيدراتس، نقلل من الكربوهيدرات السيئه اللي مش صحيه، زي الاكل اللي فيه فات وادد فاتس. يعني في اكل بيبقى فيه فات، يعني في اكل فيه دهون، وفي اكل فيه دهون زياده ومشبعه، وده حاجات هنتكلم فيها كتير. واكل فيه سكر وصوديوم، يعني في اكل فيه سكره عالي وفي اكل الصوديوم كمان بتاعه عالي، ممكن يعمل لك مشاكل في الضغط، طلعك خالص من موضوع السكر ده، او هيبقى معاك سكر ويدخلك في موضوع الضغط.
فلا، أهم حاجة النشويات المعقدة أو الكربوهيدرات المعقدة. الجسم ما بيقدرش يمتص كل الألياف، فبالتالي الألياف بتظبط معدل السكر في الجسم وفي الدم. قلت لكم أنا الموضوع ده قبل كده وبعيد عليه تاني دلوقتي. الفيش هارت هيلثي فيش، يعني الأسماك الحلوة لقلبك، كويسة لقلبك. دي اتش اي، اي بي اي، اوميجا 3. لا، دول المكونات بتاعت اوميجا 3، كلها حاجات مفيده للجسم. اوميجا 3 واوميجا 6، بس اوميجا 6 مش قوي يعني. كل ما كانت الاسماك فيها اوميجا 3 اكتر، مش اوميجا 6، كل ما كان احسن. لو الاوميجا 3 اكتر من الاوميجا 6 بيبقى حلو، زي السلمون مثلا. اوميجا 6 يكاد تكون اعلى من الاوميجا 3، والاسماك اللي فيها الاوميجا 6 اعلى بكتير من الاوميجا 3 بتعمل عرضه للاصابات او للالتهابات، لانفكشنز او انفليميشن، الالتهابات في الجسم. خلوا بالكم، الاسماك اللي فيها اوميجا 3 اعلى من اوميجا 6 حلوه ليك، ولكن الاسماك اللي فيها اوميجا 6 اعلى بمراحل او بكتير من اوميجا 3 وحشه ليك. نبعد عن السمك المقلي. تاني، نبعد عن السمك المقلي بيبقى غرقان في زيته ده، لا. والاسماك اللي فيها high levels of mercury. mercury ده اللي هو الزئبق، زي كينج ماكرل. في سمكه اسمها كينج ماكرل، تبقى كبيره كده. الاسماك الضخمه عامه بيبقى فيها نسبه الزئبق اكتر، ميركوري. نبعدوا عن الاسماك الكبيره الحجم، وبعدوا عن الاسماك الصغيره اللي بيبقى فيها الزئبق كتير. جود فاتس. جود فاتس دي نجيبها منين؟ الدهون الجميله اللذيذه، انا بحبها جدا. انا كشام بعشقها الصراحه، ممكن استخدمها يوميا ما بزهقش منها. زي ايه؟ زيت الافوكادو. والافوكادو نفسه، الافوكادو هي اللي انت بتشوفها دي غاليه ليه؟ غاليه عشان نادره، دي حاجه. تاني حاجه، غاليه عشان بيطلعوا منها زيت كتير، فيها دهون. انت ممكن تاخد فعليا حبيتين افوكادو تطلع منهم نص ازازه زيت، وزيت صحي. نص كوبايه، مش نص ازازه، نص كوبايه زيت وزيت صحي. طبعا مش هتشرب النص كوبايه، تستخدمها في خلال وجباتك، معلقه، نص معلقه، معلقتين، مش عارف ايه. هتلاقي ان طعمه حلو، في نفس الوقت بيدي نكهه جميله للاكل، وحاجه جديده، طعم جديد في حياتك. من البهبرين، المحاضره قربت، فاضل لها 5 دقايق وتبتدي. نكمل مع بعض الجود فاتس. النتس، مكسرات، طبعا كلنا عارفين زيت فول السوداني، زي زبدة فول السوداني، زيت جوز الهند. دي مش نتس بس برضو جميلة. في زيت لوز جربته كان جميل. بحب اجرب انا الزيوت دي، لا طالما هي زيوت صحية ما اجربش. اوليف اويل، زيت الزيتون طبعا. كانولا اللي هو زيت بذرة الكتان. بس ما تكترش، يعني ما تقولش بقى فده زيت زيتون وتقوم حاطط لك 3 4 5 معالق في الوجبة. لا، انت مش هتقلي او هتقلي، بس مش كده. مش كده يا صديقي، مش كده يا اختي. بص يا صديقي، معلقه معلقتين ده متوسط الوجبه، جميل جدا. معلقه معلقتين، معلقتين ده هتعمل حاجه هتحتاج ايه؟ سوتيه كويس جدا بقى، وممكن تشرب الزيت وبتاع. لا، تستخدم ايه؟ معلقتين. لكن انت هتعمل بيضه، هي معلقه زيت زيتون على طاسه اللي هي الحاجه ما بتلزقش فيها دي، وخلاص. اقول لكم حاجه، انا والله جايب لها بخاخ. بخاخ ما بستخدمش بالمعلقه كمان. في ثلاث رشات، واقوم رامي شويه الخضار بتوعي وقلب قلب قلب، وخلاص خلصت الليله. انا لسه بقى هقعد بالمعلقه بقى واعمل 3 4 بخات بالبخاخه وخلصت الليله. 3 كمان، ما بوصلهمش 4 والله. بس ما تفكروش بقى ان دي زيوت صحيه فازود منها براحتي، لا، هي صحيه، بس كل حاجه بتزيد عن حدها بتقلب ضدها. لازم ايه؟ تاكل صح. حاضرة 3 دقايق وتبتدي. بس يا أصدقائي ويا أحبائي، دي تقدروا تقولوا نبذة كده عن مرضى السكر يتعاملوا ازاي مع الكربوهيدرات والألياف والدهون الصحية. وهنكمل مع بعض، ما تقلقوش. هخلص محاضرة وهسجل لكم فيديو تاني إن شاء الله. قناة ليها تخطيطات ومشاريع كبيرة إن شاء الله، بس هخلص بس الدبلومة اللي هتخلص في شهر 6 دي، وهفضلكوا بقى. يعني دلوقتي عمال اذاكر وبتاع، انا عندي امتحان النهارده على فكره. اه والله. بس خلصت مذاكره
ما قعدش، أنا قعدت معاه في ساعة اهو، روقت الدنيا. اه ساعة ودقيقتين بالظبط الفيديو اهو. طبعا بعد الايديت هعتبره صديقي، اسمه محمد، شاب جدع جدا، وهو اللي عامل الايديت للفيديو النهارده. اتمنى يكون عجبكم، واتمنى يكون عجبني. بس انا واثق ان هو هيقدم ان شاء الله. ده اول فيديو هو يعمله لي، وباذن الله هيبقى في فيديوهات جايه كتير بعد كده. شاب جميل جدا، عنده 16 سنه وطور موهبه جميله. انا حاولت اطورها، يعني الفيديوهات اللي فاتت دي انا اللي كنت عاملها ايديت، انا حاولت اطورها في نفسي وبصراحه ما قدرتش، بسبب الشغل وبسبب المعهد والجامعه، بيزنس، الاكاديميه، الشغل. فالواحد ايه، حاولت ان انا اطور من نفسي فيها بصراحه على قد ما اقدر، وزي ما انتوا شفتوا كانت ايه على قدي. ولما لقيت ان هو بصراحه هو اللي كمان تواصل معايا، كتر الله خيره، قال لي انا ممكن اساعدك في حاجه زي كده. قلت له انت تؤمر، انا محتاج. انا محتاجك يا محمد. بس كده، مساكم فل.